باسن لا انا تاني منو انت مدام تقيمني بابا هاني ناتقانو وبني عمي ولاد خالتي كاع اللي ماهوش فرحان نقولها له كاع. ما هي هنا غيجاورنا كذا ما هنا كاس انتوما شنات ما هنا كاس نتنك ما هنا كاس ندوي ندخل سنة أواتا جنتن داكال. Mais quand on vit quelque chose, quand on veut quelque chose, les pouvoirs, ils s'arrachent, ils se donnent pas. ديروها في ريوسكم باللي les pouvoirs الحاجة اللي يبغيها بنادم ما يعطوها لك الناس مشي لحد دراع كل التدوبين. كنت التدوبين il faut y aller dans les processus démocratiques نتاع الاحزاب. وراني نقول لك من درك مسبقا باللي غدوه يفرى هذا الشيء، وغدوه ماشي اللي يديروا الرئيس اللي بغاو يديروا، نعاودوا لهذيك نتاع بكري ويظهر الحزب مندام ويظهر المندام. انا نتفارقوا لا ما حالتو فات نتفارقوا، انا نفارقكم انا الاول. غدوه انا نروح بحزبي وانا نروح j'ai un parti politique. غدوه ما نهضرش هاد الهضرة نتاعكم نتاع الاتحاد خاطر الجميع ادق بتي ادق خلاص كون توكيم كولك. وجزاكم الله الا فضتوا عليا باش ديك يوصل لي هيك وخلاص. يا لوغ يا جماعة باش نروحوا للكلام المفيد، الكلام اللي جمعنا نحن اليوم، اليوم الرسالة السلام عليكم ورحمة الله نقولوها لاهل الجزائر، قلناها وراهي مسجله في الفيديوهات ونزيدوا نعاودوها اليوم. يا سيد قايد بن صالح الجميع يكون لك التقدير والاحترام وراهم يقولوا خوا خوا. Moi personnellement صافي je ne suis pas le frère de personne، انا ماني خو حد، انا خويا اللي دار ليا في شيء، انا خويا اللي وكلني، انا خويا اللي دارني حقي وزير، انا خويا اللي طلع ليا شاب مع باب مديرية، انا خويا اللي ديرهم ليا شباب نتوعي اللي شاف دايرة، انا خويا اللي دير ليا شباب نتاعي قنصليين وسفراء، هذاك هو اللي خويا انا وياه متقاسمين الخبزة. ولكن هذا الكلام نتاعك نتاع خوا خوا دي السنة وادا وادا البوليتيك والتيلي بوليتيك هي تكفي النزال والتيلي هرت الناهي انت ما غادي ما كانش. هذاك سبق وقال لك من 62 وصاحبنا السيد سبق لنا فمانوك الله يرحمه من 1902. Moi je lui parle de 2019 aujourd'hui. Aujourd'hui, nous allons partir à Alger demain, Inch'Allah. D'ailleurs, كونيت وهرتي تاج خاطر وهرتنا نهانت الباب الويض تنكشي. كو ان نور انت جهالت كنت باتكشن الباب. هسكن الباب هنا غني ندا ورنت جهالت كنت تكسما قادة. هسنكس قادة أدني ورت خاطر انت ظهرتي نجمين كان نجمين ده نسمتي باش انت ادطفين. أهل وغا منوكال نقول له من هذا المنبر باش تكونوا شاهدين على المنوكال ديالكم باللي اليوم راه هي كرقبتو. En tant qu'Amenocal, en tant que quelqu'un qui va parler des populations, toutes confondues, كيما قال لك بعربنا كيما رانا كيما أهل أهجار كيما رانا. Aujourd'hui ماشي نمشوا لهم وماشي نتكلموا لهم. والنقطة الأولى اللي نقولها لكم هنا نبشركم سياسيين parce que quand on fait de la politique il faut être un politicien. Être quelqu'un qui parle لا أدوني فوليدات ندوني واه توجه السياسي، السياسي لازم عندك سنين وانت راك دير ولا إله إلا الله محمد رسول الله. إذا نحن اليوم اللي نطالب به في الدستور الجديد الجزائري كل ما كان واحد من الشمال رئيس الدولة الجزائرية سيكون نائب الرئيس من الجنوب مهما كان الحزب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر إبراهيم خيدل على هذه المداخلة. الكلمة الموالية محمد محمد.